بدي فتون. جان؟ الحقيني. جان شو صار لك؟ فتون الحقيني بسرعة. جان، جان قلي شو صار لك؟ جرحت ايدي بالسكين، عم توجعني كثير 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 فتون. اوف اوف، هذا دم؟ اوف اوف، انا الدم بيعمل لي دوخة. مينا وين اصبعته؟ انت اكلتي اصبعته لعمو جان لانك كثير جوعانة يا روحي. شو هاد؟ هذا اصبعي، هذا اصبعي. من كل عقلك العالم هيك بتمزح؟ شو فيها؟ لك مو هذا الاصبع يلي انقطع؟ هذا مو؟ مع انك مصيبة مجنونة وعنيدة، بس بحبك انا من قلب قلبي، رغم عقلاتي تكبير.